طبعا يا باشا لما تلاقيني بادئ الفيديو وانا في اليوتيوب يبقى في حاجه مهمه انا هقولها. بص يا باشا، كل اللي عليك لو انت لسه ما تعرفش ان احنا عملنا قناه اسمها تيتو ورزة خاصه بالكوميديا يعني هتفطس ضحك، يعني هتفطس ضحك. بص يا باشا، خش هنا كده ويا دوبك تكتب في السيرش كده اهو تيتو اهي، تيتو ورزة بس، تقوم جاي عامل بحث هتجيلك اول قناه في وشك خبط لزق كده. تبص لاول واحده اهي، دي كده اهي ما شاء الله عليها، يعني حاجه بنت لذينه. كل اللي عليك يا باشا تقوم جاي داخل عليها كده ومشترك في القناه. تمام، كل اللي عليك تشترك وتفعل زر الجرس. تمام، وتحط لنا بقى لايك بقى كده وتتفرج على الفيديوهات. طبعا انت هتحط لايكات وانا عارف لان انت هتموت ضحك اصلا، ويعني تبقى حبيبي كده لو شيرتها لاصحابك وكده وتظبط الدنيا يعني. وبس كده يعني. لو انت اول مره تشوفني بقى ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس ولايك كومنت عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده الجامده جدا يعني. اعمل حاجه، بص بعمل حاجه، نجيب لك نسخه النهارده مكان المتجر بس بشكل والله اول مره في تاريخ حياتك كده تشوف يعني، تشوف العظمه دي، تشوف الجمدان ده. كل اللي عليك لايك وكومنت وشير، مش عارف هي اسمها كومنت، المهم لايك كومنت شير وانترو على الفيديو بتاعنا. طب يا باشا بص بقى مبدئيا كده النسخه بتاعتنا زي ما قلنا مكان المتجر. بص يا باشا دي شكل الايقونه من بره، حاجه جامده زحليقه يعني. خش على النسخه خد سب حرق بتفتح معاك بقى بالواجهه دي. بص شايف العظمه دي؟ واجهه النسخه والله ولا سيم ولا اي حاجه، النسخه بتفتح معاك زي ما انت شايف كده، حاجه اقسم بالله كميه يا جدع، قنبله رواق. ايه ده ايه ده ايه ده يا اخي؟ شايف العظمه؟ عجباني قوي. خلينا وليكن نخش نشوف شكل الشات. يعني لك ان تتخيل عزيزي المشاهد شكل الشات وعظمه الشات. خلينا بقى نخش على شات المظلوم. شايف بس شكل الشات؟ شايف منظر الشات عامل ازاي؟ شايف عظمه الشات؟ شايف عظمه الشات؟ قبل ما اقول لك بقى ايه الميزه الجديده اللي في الشات، كل اللي عليك تدعي للشخص اللي انا جوه الشات عنده ده ان ربنا يكرمه ويسهل له حاله واحواله والدنيا دي كلها. تمام، يعني يا ريت تدعي له يعني. هو مش تعبان ولا حاجه، بس هو انت يعني انا عايزك تدعي له يعني وخلاص، يعني محدش عارف بظروف حد، المهم انت تدعي يعني وخلاص. بص بقى يا باشا، طبعا التذكر وكلنا عارفين ان هو بيبقى في الشات عادي جدا يعني. تمام، ادي واحده تمام معروفه جدا. عندك السهم الصغير ده بقى، بص اضغط عليه كده هيطلع لك ان انت ترمي فيروس اندرويد وايفون ومش عارف ايه باشكال مختلفه. حلو قوي. تعالى برضو هنا كده هتلاقي برضو بترمي فيروس اندرويد وايفون باشكال مختلفه عن الاولانيه. حلو جدا. تعالى بقى للميزه اللي اول مره حضرتك هتشوفها في تاريخ مجالك. بص اضغط هنا كده على المربع ده، يظهر لك بقى هنا ايه زراير المناعه بتاعه الفيروس، السمات، الاعدادات الرئيسيه، اعدادات المحادثه، الشاشه الرئيسيه، البار العلوي، مش عارف ايه، كله وانت داخل الشات. يعني انت تتعامل في النسخه كلها وانت جوه الشات ده. غير كده ايه بقى، بص اضغط هنا كده تلاقي هنا بقى الرابط مباشر، تغيير الصوت، حاجات عظمه. وشايف اصلا التنظيم عامل ازاي، ونسخه اظن مفيش اروق من كده يعني، مفيش اجمد من كده يا جدع انت. نرجع بقى يا باشا كده ونخش ناخد لفه او لفتين او 3 لفات مع النسخه كده. بص في البدايه كده عندك الرومات لوحدها والاستيت والكولات والحاجات دي. تمام قوي. عندك اضافه حسابين، وضع الطيران لايت مود ودراك مود، طبعا الكورس الانجليزي زي ما هو من البديله، بس انا يعني بقى بتفزلك. نضغط على ال3 نقط دول كده وبعد كده تخش على السيتنج اللي هي الاعدادات. بعد ما تخش على السيتنج اللي هي الاعدادات طبعا بقى تروح تشترك في قناه صاحب النسخه وكده ويعني تتعامل. عندك هنا الاضافات، اول حاجه زراير الفيروس. طبعا زراير الفيروس بالاجنبي فما تفعلهاش ولا تيجي جنبها. تمام قوي. نرجع بقى يا باشا كده، عندك طبعا دي اللي هي حظر بقى اللي هي بتعكس الرسائل والادمان الفيك والحاجات اللي احنا عارفينها دي. ده اللي انا اقدر اقوله لك هنا، وده الايفون نص الايفون البوم والحاجات دي كلها يعني. تمام، وبقيه الاعدادات بقى مش مهمه قوي يعني. هنا نرجع بقى يا باشا كده ونخش على الخصوصيات. بعد ما نخش على الخصوصيات، طبعا الخصوصيات برضو بالاجنبي وكده، بس انا هحاول الخص لك يعني المفيد فيها يعني. بص من الاخر كده المفيد فيها اللي هو بالعربي، اللي بالانجليزي ده ملناش دعوه بيه، كاننا ما شفناهوش ولا تعرفني ولا اعرفك. تقول لي ازاي؟ اقول لك الله اعلم. وكنت واد بضان، وانا لسه بضان على فكره، بس انا بحاول اقلل بضاني عليكم. نرجع بقى يا باشا كده ونخش على اخفاء اخر ظهور، تجاوز المشاهده، مش عارف ايه. هنا بقى اخفاء الاستيت طبعا تقفلها، وعندك منع حذف الحالات ومنع حذف الرسائل تسيبهم، والرباط مش عارف ايه. طبعا تقفل بقى النسخه بباسورد عشان اللي احنا عارفينه يعني، ده لازم يعني. نرجع بقى يا باشا كده ونخش على السيمات. بعد ما نخش على السيمات تخش على تحميل سيم. لو انت مش عاجبك السيم اللي بره، وده من رابع المستحيلات يعني، كل دي سيمات بقى يا باشا. معاك 10 سيم يعني ارقام لا توصف من مش عارف ايه. نسخ الاحتياط والاستعاده. عندك هنا الالوان لو انت عايز تعمل سيم خاص
خصم مخصص، ايوه خصم مخصص ليك، فانت تعمله. نرجع بقى يا باشا كده للستايل والشكل. لو انت عايز تغير شكل الايموجي الايفون، لسامسونج، الفيسبوك، الاندرويد، اللي مش عارف ايه، اختار اللي يعجبك. عندك تغيير نوع الخط، برضه تختار الخط اللي يعجبك. عندك تغيير الايقونه، اختار بقى اي ايقونه تعجبك. بص في ايقونات جديده عشان الناس دي مثلا ايقونه جديده عشان الناس اللي بتبقى بقى معتاده على الايقونات العاديه خالص. طبعا برضو في هنا برضو ايقونه تانية اهي جديده، تمام. يعني في بعض الايقونات الجديده. عندك تغيير ايقونه الاشعارات برضو كمثل. نرجع بقى يا باشا ونخش على اخفاء الوصيات من المعرض. بعد ما نخش على اخفاء الوصيات من المعرض طبعا تفعلهم. ده ليه بقى؟ لان ممكن يترسل عندك صور كده ولا كده، وفي لو انت في الجروبات ياما وكلام من ده والناس بتبعت صور فيها كتير، فالصور دي كلها بتنزل في المعرض عندك وبتعزم لك الدنيا. ايه بتعزم لك؟ بتزحم لك يعني الدنيا، فاهم؟ فانت عايز تخفيهم اخفيهم، مش عايز سيبهم زي ما هم. لو عايز تخفيهم فعل دول، مش عايز سيبهم زي ما هم. حلو قوي. نيجي بقى لفقره شلالان وكدهوت. يعني النسخه بتاعتنا بباسورد، الباسورد اقوله رقمين في رقمين، فانت تابع معايا الفيديو عشان ما تكتبش على مخك تعمل حاجه، وحط لايك للفيديو. انا بقول لك اهو. عندك النسخ الاحتياطي والاستعاده. طبعا بقى تعمل نسخه احتياطيه وتركب ملف السرعه، وتيجي بقى تقوم جاي عامل استعاده على طول. بعد ما تعمل استعاده على طول، لازم تعمل على طول يعني، تقوم جاي ايه داخل بدل على خلق الله. اي حد يقابلك اديله يا باشا، اديله. عندك بقى هنا زرار واحد اللي احنا نفعله، الا وهو فين ده؟ اللي هو تحويل الرسائل ل 250 شخص، تمام. وتفعل دي للاخر. طبعا لما تفعل دي للاخر طبعا ديت لها علاقه بالنت برضو. يعني انت لما تيجي تبعت صوره او اي حاجه هتتبعت بالجوده الاصليه، فبالتالي هتاخد نت كتير، فبالتالي انت هتيجي تنفخني. مالناش دعوه يعني. عندك الشاشه الرئيسيه، خش على البار العلوي. عندك بقى لو انت عايز بقى تفصل الرومات عن الشتات اللي هي كده مثلا، انت لو انت عايز تظهر طبعا الاعدادات دي انتوا عارفينها يعني، بس انا اشرحها لكم عشان في ناس قالت لي مش عارفين. تفعيل الستايل ستوري ده يعني تفعيل الستوري شكله مثل الانستجرام يعني وحاجات كده. تفعل لما تفعله بتلاقي الستوري ظهر عندك هنا كده زي الانستجرام والفيسبوك والحاجات دي كلها، بس في بره يعني، فاهم؟ وطبعا بقى عندك الزر العام ومش عارف ايه. طيب الناس اللي عايزه ترفع ستوري اكتر من 30 ثانيه نعمل ايه؟ اقول لك تعالى خش على الستيت، وبعد كده تفعل الزرار اللي هو بيقول لك ايه بقى. فين الزرار؟ تطلع كده اهو الزرار اهو، بيقول لك ايه؟ يسمح لك بوضع فيديو مدته 5 دقايق بدلا. هو اكيد يعني انت مش هترفع فيديو 5 دقايق، ده عمرك يعني، عمرك ده انت بقى ده. يلا قسما بالله برنس عجبتني. وطبعا بقى عندك بقى التأكيد قبل ارسال الصورة طبعا تفعلها، عشان انت ممكن ترسل صورة كده ولا كده لجماعتك بالخطأ، فالدنيا تخلط يعني تخرب. انا بقول لك يعني. نرجع يا باشا كده، وعندك شاشة المحادثة مش لازم نحكي فيها يعني، اعدادات بلس. هنا بقى التأكيد قبل ارسال ملصق طبعا والحاجات دي، وبقية الاعدادات معروفة يعني، اللي هو انت بقى تظهر الصور في الشات ومش عارف ايه، وحجم الصور والحاجات اللي هي العادية جدا يعني. وطبعا بقى تابع المطور بتاع النسخة. وبس كده يعني، ده كان فيديو النهارده. اتمنى لو عجبك ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس ولايك وكومنت عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده الجامده. وكنت هنسى بالنسبه لقناه تيتو رزة اللي انا قايل لكم عليها في اول الفيديو، اوعى تكسل وما تروحش تشترك فيها هناك. لازم انا ليك هناك وتحط لي كومنت كده عشان اموتك من الضحك. يلا بقى يلا، انا قلت لك يلا سلام.